السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عالم السهام المتنوع. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الطبق جديد في القناة كيف ما عودتكم دائما على الجديد. غادي نشارك معكم دجاج بالبطاطا في الفران بواحد التتبيله اللي كتجي هائله فنه في المذاق وسهله. اذا ما نطولش عليكم بزاف ونخليكم مع المقادير. وبالنسبه للناس اللي اول مره كيدخلوا القناه فكنقول لكم ما تنساوش تابوناو باش تنضموا للعائله ديالنا. وبالنسبه للناس اللي كانوا ديجا مشاركين فكنقول لكم حتى نتوما مرحبا بكم، وما تنساوش اللايكات وما تنساوش تدعموني بالبارطاج. اذا نخليكم مع مكونات الوصفه ديال اليوم وطريقه التحضير ديالها. غادي نحتاج جوج بطاطات بحجم كبير اللي قطعتهم بهذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. وغادي نحتاج كميه ديال الدجاج اللي كتبقى على حساب عدد الافراد وعلى حساب الكميه اللي بغيتو ديروا نتوما. غنحتاج صوص صوجا، صلصه السمك اللي كتعطي مذاق رائع في هاد الوصفه هذه، بودره ثوم، بابريكا، الابزار، القزبر يابس، سكينجبير، الكركم والكمون. وغادي نحتاج معلقه كبيره ديال المطارد، معلقه صغيره ديال الهريسه، ممكن تعوضوها بالسودانيه، الملح حسب الذوق. وغادي نحتاج اعشاب منسمه واكليل جبل. وغادي نحتاج كاس الا ربع زيت الزيتون. اذا خليكم معايا باش ندوزو لطريقه التحضير ديال الوصفه. هادو هما جميع المكونات اللي غادي نحتاجو في هاد الوصفه هذه ديال اليوم فقط. كيف ما كتشوفوا معايا جوج المكونات اللي هي اساسيه. اذا غادي ندوز دابا باش نحضر الشرموله اللي غادي ناخذ واحد الاناء وغنوضع فيه التوابل. غادي نوضع معلقه صغيره ديال البابريكا، وغادي نزيد ليهم نصف ملعقه ديال الابزار او ما يسمى بالفلفل الاسود، وغادي نحتاج سكينجبير معلقه صغيره. كيف ما كتشوفوا معايا توابل كامله خديت القياس بمعلقه صغيره. وغادي نضيف ليه معلقه ونصف الزنجبيل او ما يسمى بسكينجبير، حيت الدجاج كيبغي شويه نزعمو ليه سكينجبير. انا استعملت معلقه ونصف. وغناخد جوج معالق صغار ديال الكركم او ما يسمى بالخرقم البلدي، ومعلقه ديال الكمون. غادي نستعمل جوج معالق ديال بودره الثوم، في حين لما توفرتش عندكم بودره الثوم ممكن تستبدلوها بمبشور الثوم، جوج معالق ديال المبشور ديال الثوم. غادي نحتاج الملح كتبقى حسب الذوق ديال كل واحد. غادي ندير معلقه صغيره ديال الهريسه، ممكن تعوضوها بالسودانيه. وغادي نحتاج معلقه كبيره ديال المطارد. فالمطارد كيتواتى مع الدجاج بواحد الشكل كبير، يعني واحد الشكل غريب كيعطي فيه واحد المذاق خطير. وغادي نضيف الاعشاب المنسمه اللي عندي فيها اكليل جبل مطحون، زعتر، زعتر، نعناع يابس، ومجموعه ديال التوابل اللي هي مطحونه. وغادي نضيف معلقه كبيره ديال صوص صوجا. صوص صوجا تاهي كتواتى مع الدجاج. وغادي نضيف جوج معالق ديال صلصه السمك حتى هي كتعطينا مذاق زوين. يعني هاد التوابل هادو من يتجمعوا مع بعضياتهم عطاو واحد المذاق اللي هو زوين بزاف، وواحد الريحه مع هادوك الاعشاب المنسمه وهذيك التوابل، واحد الريحه اللي ما نعاودش لكم خطيره. غير الريحه ديال التوابل بوحدها كتشهي. وغادي نضيف
كاس الا ربع زيت الزيتون. وغادي نخلط هاد المكونات هذه مزيان. من بعد ما خلطت جميع المكونات ديال التوابل مزيان، دابا غادي ناخذ البطاطا وغادي نضيف ليها 3 ديال المعالق اللي يكونوا كبار من هاد التتبيله هذه صافي. وغادي نحتفظ بالباقي اللي غادي نرقد فيه الدجاج. والدجاج بعد ما غادي نرقدو حتى نكون وضعت ليه واحد شريطات بالموس هكا باش تدخل ليه الطياب وتدخل ليه حتى التوابل. غادي نرقد الدجاج وغادي نحطو على جنب تقريبا شي نصف ساعه حتى يتشرب ليا التوابل. وعاد غادي ندوز معكم غادي نخلط البطاطا حتى هي تشرب ليا التوابل. بعد ما خليت الدجاج نصف ساعه حتى ترقد، وانا دابا ملي ترقد الدجاج خلطت البطاطا. ودابا غادي ندوز باش نوضعهم في الطبق اللي غادي ندخلو الفرن. اذا كيف ما كتشوفوا معايا غادي نوضع بطاطا في الاسفل صافي. وغادي نديرها بشكل متساوي، يعني غادي نوزعها بشكل متساوي في الطاوه ديالي. وغادي نضيف عليها الدجاج. كيف ما كتشوفوا معايا وضعت البطاطا ودرت فوقها الدجاج، ومن بعد ضفت لي اكليل جبل ووزعت هذيك التوابل اللي بقات لي وزعتها فوق الدجاج. اذا هذا هو الشكل ديال الطبق. دابا غادي ندوز باش نغلفو بورق الطبخ وغادي نضيف ليه ورق الالومنيوم باش ندخلو الفرن. ما غلفتو غادي ناخد كوردون او موس عادي وغادي نضيف ليه واحد الثقوب من الاعلى باش يدخل ليه الطياب، وفي نفس الوقت ما يكونش ليا الماء بزاف من يكون كيطيب.
هاد المرحله هادي زوينه، ما كتخليش الدجاج يتكون فيه الماء. كتعرفوا الدجاج والبطاطا ضروري كتلقوا شويه الماء، فهاد المرحله هادي كتخلي انه ما يكونش لينا الماء بزاف. اذا كيف ما كتشوفوا معايا الوصفه زوينه والطريقه تحضيرها جد سهله. كان هذا هو الطبق ديال اليوم، كنتمنى يكون نال اعجابكم. والا جربتوا هاد التتبيله هذه فانا متاكده بانكم ما غاديش تبقاو مازال تستغنوا عليها، هي اللي غتولي معتمده عندكم في الدجاج في الفرن. فإلا عجبكم ما تنسوش تخليو ليا لايك، والا كنتو مازال ما شاركتوش فاش كتسناو شاركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله.